تعالوا نروح للأستاذ وليد حسني، رئيس قناة ميلودي سبورت. أستاذ وليد أهلا بيك معانا على جولة في راديو كوم، ومبروك. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك يا استاذ عثمان. انا بشكل شخصي ببقى سعيد لما اي حاجه جديده تفتح زي ما تطلع بقى. يعني طبعا لما تبقى كوره يبقى اظرف كتير، انما انا ببقى سعيد في اي حاجه تفتح. الله يخليك، اشكرك يا استاذ عثمان. يعني طبعا قبل ما نتكلم على القناه وتوجهاتها وبرضه لان في الناس كلها بتقول ايه، زي ما مثلا لما نشوف جورنال جديد بيعلن ان هو هينزل دلوقتي، اول سؤال يتبادر للذهن على طول طب الله، طب انت جاي تضيف ايه؟ فقناة ميلودي سبورت الناس ما قبلها باستقبال كويس ومنتظرة منها يعني كثير، لكن الأول لازم تقول لنا طيب أنت جاي عشان تضيف إيه؟ مش حضرتك طبعا، أنا بقصد كقناة. أنا بشكر طبعا جمهور الكرة في مصر على الاستقبال الرائع اللي يعني أنا ما كنتش متوقعه للقناة، لأن احنا لسه لم نقدم 5% من المتوقع إن احنا هنقدمه إن شاء الله. هيكتمل ده مع مباراة مصر والتسجيل بإذن الله بنسبة 75% على بداية السنة. هيكتمل الشكل اللي هيطلع بيه ميلودي سبورتس، اللي أعتقد إن هو هيفاجئ الجمهور المصري والجمهور العربي، ان احنا يعني جايبين تكنولوجيا، احدث تكنولوجيا في الاستوديوهات التحليليه الموجوده في العالم. احنا يعني افتتاح بسيط اللي انت شفت سوفت اوبننج كده، يعني احنا داخلين واحده واحده لتغطيه الدوري المصري، ولكن كل يوم هتلاقينا بنقدم حاجه جديده. انت بتقول لي احنا داخلين نتميز بيه. انت تعرف طبعا ان انا كنت بعمل في احدى القنوات الرياضيه الفضائيه، كنت رئيس ليها، ولكن تحولت الاستوديوهات التحليليه في الفتره الاخيره لخلافات شخصيه وتصفيه حسابات ولتوازنات. اهو انت اللي قلت، انا لسه كنت هقول انت اللي قلت اهو. طبعا المتابع لميلودي سبورتس من اول ما طلعت احنا طالعين نتكلم في الكوره. زي انت ما بتدخل تتفرج على فيلم سينما، انت داخل عندك يعني عايز اقول لك ايه، المعاناه الاقتصاديه اللي بيعاني منها الشعب المصري، عندك ضغط، عندك ستريس جامد جدا جدا. انا محتاج لما اجي اتفرج على كوره اتفرج على كوره بس. انا مش محتاج اتفرج على واحد بيصفي خلافاته مع حد تاني، او واحد بيلعب لتوازنات شخصيه وحسابات شخصيه. انا مش محتاج لده. هدف القناه منذ البدايه ان احنا بنتكلم في الكوره وبس. بنقدم جرعه كرويه كامله، واعتقد ان المتابع هيلاقينا متابعين لحظه بلحظه. وهتلاقي جديد في الاستوديو ان انا ما بقعدش الاستوديو بتاعي 7 ساعات و8 ساعات و9 ساعات، يعني من غير المقبول ان يبقى مباراه مدتها ساعه ونص وانا بقعد احللها 7 ساعات وبقول نفس الكلام وبعيد نفس الكلام. فاحنا هتلاقينا طالعين قبل الاستوديو بساعه ونص ساعتين، بعد الاستوديو ساعتين. بنقدم في ده جرعه كامله للمشاهد المصري والمشاهد العربي المهتم بينا يعني. يمكن دي نقطه مهمه جدا يا استاذ وليد، يعني نقطه، يعني انا معلش ما تزعلش مني، انا دايما كنت بقول ان الناس دي اتعلمت تفتح البرنامج وما اتعلمتش تقفله. مظبوط. لان هي فعلا بدات تبقى الحكايه يعني مش يعني قعدت يعني مش لطيفه، خلينا ما علينا ما نجيبش سيره الناس يعني. انما طبعا يعني زي ما حضرتك قلت وانا قلت لك ان كل الناس متلقفه او مستقبله القناه استقبال حسن، وده كانطباع مبدئي شيء جيد، ويظل بقى يعني الناس رمت بياضها زي ما بيقولوا، قدمت السبت، تظل منتظره الحد من القناه، وده هيتاتى عن طريق الشغل اللي حضرتك بتقوله. والتغيير اللي حصل ده يعني بيتماشى مع التغيير اللي بيحصل في البلد، يعني الناس زهقت من اللت والعجن بلغه بسيطه جدا. صحيح. زهقوا قوي قوي قوي. الناس عايزه موضوعيه، عايزه حياديه، عايزه منطق في تحليل الاحداث ومنطق في تحليل المباريات. عايزه تشوف شكل جديد. احنا بنوعد الجمهور ان احنا يعني انا هقدم للجمهور اللي بيقعد على القهوه اللي بيشرب كوبايه الشاي بجنيه ونص وجنيه وربع، هقدم له خدمه 5 نجوم. اللي بيروح للاسف يتفرج عليها في قنوات عربيه تانية او قنوات اجنبيه، لا هيبقى في قناه مصريه بتقدم له ده المنتج ده. وانا عايز اخص برنامجك بقى بانفراد، يعني لسه احنا من نص ساعه موقعين مع الكابتن حسن شحاته برنامج اسمه المعلم. المعلم ده هيبقى يعني حابب تقول لنا فكرته، ولا ننتظر مفاجأة زي ما انت عايز؟ لا، ننتظر مفاجأة. ده انا لسه يعني الموضوع لسه مخلصين التعاقد مع كابتن حسن شحاتة من نص ساعة بالظبط، فيعني
خلينا بعد كده نتكلم على تفاصيل البرنامج. هل تم التوقيع بالفعل ولا اتفاق مبدئي؟ تم التوقيع بالفعل من نص ساعه. يومي ولا اسبوعي يا استاذ وليد؟ اسبوعي ان شاء الله. اسبوعي، لان طبعا الناس اول ما سمعانا على طول باعتين لي على الفيسبوك يقولوا طب ازاي وهو بيدرب على طول. برنامج اسبوعي، واحنا مسجل. وقعنا زي ما الناس عارفه برضو، وقعنا مع كابتن محمود الخطيب برنامج 10/10 برنامج اسبوعي. وقعنا مع مجموعه متميزه من المحللين والوجوه غير المحروقه واللي لديها مصداقيه عند المشاهد المصري، منهم على سبيل المثال للحصر الكابتن حسام البدري، كابتن هادي خشبه. عندنا برنامج يومي هيقدمه الاعلامي المتميز محمد شبانه ان شاء الله. يمكن هي النقطه اللي حضرتك بتقولها دي يا استاذ وليد يعني مهمه جدا، حكايه الوجوه الغير محروقه، لان الناس واللي عندها مصداقيه عند المشاهد، صحيح، اللي الناس تصدقها. ده صحيح، لان الناس بتزهق ان جيت الحق، يعني لما يقعدوا يشوفوا فلان او علان يعني مع احترامنا للكل طبعا، يعني احنا ما عندناش اي اعتراضات، احنا نحترم كل وجهات النظر، وفي النهايه المشاهد بالريموت كنترول اللي في ايده هو صاحب الاختيار بالظبط، هو السيد زي ما بيقولوا. طبعا تحدد وقت لبدء البرنامج يعني ان احنا نشوفه على الهواء، ولا لسه لم يتحدد سواء مع الكابتن خطيب او مع الكابتن حسن؟ لا لم يتحدد وقت، لكن اعتقد مع انطلاقه مباراه مصر والبرازيل هتلاقي البرامج واحد تلو الاخر بيطلع ان شاء الله. ماتش مصر والبرازيل انتوا واخدينه حصري على ما اعتقد يعني. على القنوات الفضائيه المصريه. يعني هل هيبقى في تغيير عن اللي بنشوفهم في الاستوديو التحليلي، ولا هم نفس الناس؟ بنسبه كبيره الكابتن محمود الخطيب ده هيحل الماتش. انا العصفوره قالت لي ان الاستوديو مش هيبقى في مصر. بص، لسه ما وصلناش لشكل نهائي. لسه ما وصلناش لشكل نهائي لشكل الاستوديو التحليلي هيبقى شكله عامل ازاي. هيبقى من مصر، هيبقى من قطر. يعني اعتقد خلال الايام الجايه هنحدد الموضوع ان شاء الله. ان شاء الله. استاذ وليد يعني حسني المدير بقناه ميلودي سبورت الجديده، مبروك مره تانية وبالتوفيق، وان شاء الله يعني نشوف صوره مختلفه واضافه لكره القدم والقنوات الرياضيه تخلينا ما نغيرش المحطة ونخلي الريموت كنترول متثبت على هنا. نشكرك شكرا جزيلا، كنت معانا ومنورنا على جولة FM راديو. شكرا.